نستغفر قبل ما نقول ضمت نهار وليل على النبي الرسول إبراهيم
تخرج الراس للفضاء خرج الراس للفضاء ثم رفد عيني كان الصابر للقضاء رغم ان نضحي رغم ان نضحي نشف دموع الشقاء نشف دموع الشقاء ورجع لسماعي القاز جتو مع النقا ولدها لحنين وولدها سلم عليه من الجبين دمعه
قال له يا ابوي الحنين ما بكاك حزين ما بكاك حزين قال له يا كبدي الغلام قال له يا كبدي الغلام الله طالب عليك أتاني مالك في المنام اطلب مني نضحيك اطلب مني قال له الطاعة يا رسول قال له الطاعة يا رسول أمي ما علمتها ليش يا أبويا لا تقول كنت نشبع منها كنت نشبع منها عالمها الله ياتيها بالصبر هو يعلمها هو يعلمها عباس من الجبين بك عباس من الجبين رفدوا وقبل بي أرمى يدو على السكين رايح يضحي رايح يضحي قال له الرفد الكمون قال له ورفد الكموم وطم جلالك لا ترشهم بالدموم أمي تفطن بيك أمي تفطن بيك لما جاي جري عليك لما جاي جري عليه ملك نزل قفا أعتق ما بيني واحكم واش قالوا يا ابراهيم الخليل مثلك القليل من الصديقين من الصديقين الله يرزق الصبر الله يرزق الصبر لنا أجمعين كما رزق الصبر إبراهيم الخليل على ابنه الحنين Thank you.
Thank you.